احبتي في صفحة عيون قرطاج، تعرفوا دائبنا على ان نعملوا اللي تعدى وفات وشهد على العصر. كنا ديما مجتمع ذكوري اكثر منه، ولكن نحن كلهم احبابنا، كل حراير، كل جبنا على جميع العائلات وجبنا بالتفاصيل وجبنا مع الناس اللي عملنا معاهم وتوفاوا. من بين العروشات اللي جبنا فيهم جبنا عرش الشعابنه، فهمتي، والشعابنيه، جبنا مع عم بشير الله يرحمه، وحكينا مع حسن ولد الحاج عمار، وحكينا مع خونا يجي خال عادل اسمه معمر بن شعبان، فهمتني. اليوم باش نحكيو على واحد من الشعابنيه اللي العباد نساتو، هو عم حمادي بن شعبان، اللي هو يجي خو عم بشير بن شعبان، ويجي خو عم الهادي بن شعبان، وعم خميس بن شعبان. وانا باش نخلي ولابناته هو باش يحكيوا على باهم، ويحكيوا على عزيزهم، ويحكيوا على عرش الشعبنيه من وجهه النظر نتاعهم هما، فهمتي ليه؟ اذا اليوم نحن في ضيافة اختي فاطمة واختي نزيهة، فهمتي ليه؟ اذا نبداو معك انت نزيهة، هي البنية الكبرى العم حمادي، قدم لنا ابوك هو يجي ولد عم الحطاب. خلينا نبداو تو. عزيزي حطاب. نبداو سيدي. شكون هو عزيزك؟ عزيزي حطاب. حطاب شكون اخواته؟ ويتو عبد السلام. عبد السلام هذا يجي في سيدي بوسعيد. في سيدي بوسعيد. اللي هو يجي حسن بن شعبان، اللي هو مربي معناتها، يجي معناتها مربي. مربي، أي. ومحمد بن شعبان. وكيلاني بن شعبان. واضح. به نبداو. كيلاني بن شعبان شكون ولاده؟ كيلاني بن شعبان ولده عبد السلام والعروسي. والعروسي. وشريفه ودلندا. وش اسمها؟ شريفه ودلندا وتوتو. وناجي. وناجي. اللي معناتها متوفي. به اشتغل متوفات. به شكون ولاد عبد السلام بن شعبان؟ وليدو دلندا. اللي هي مرت طيب بن شعبان. وبهيجة. مرت عبد الرحمن. وعربية. واضح. به والسيدة. والسيد الحمد. به يبقى محمد بن شعبان شكون ولاده؟ سعيد. الله يرحمه. الله يرحمه. وفيتوري. سعيد اللي هو يجي ولاده سهيل بارك الله عليهم، كانوا وليدات خلاهم حد. وعم العربي. وفيتوري. وفيتوري مثل حي. فيتوري وعربية. محمد. ومحمد. به. وعربية وعائشة. وعائشة. توا نجيو حمادي بن شعبان. حمادي هو الكبير في ولاد الحطاب. الكبير في ولاد الحطاب. شكون ولاده؟ نبداو. ولاده نزيهة. نزيهة أنت، ومن بعد فوزي الله يرحمه. فوزي الله يرحمه. وإبراهيم الله يرحمه. إبراهيم الله يرحمه. وبعد رفيقة. رفيقة. بعد فاطمة. فاطمة. فاتن الله يرحمها. الله يرحمها. فاتن. معناتها اللي توفاه هو فوزي وإبراهيم وفاتن. فاتن توفات صغيرة. صغيرة. إبراهيم توفى صغير. حتى فوزي صغير. حتى فوزي صغيرة. حتى فوزي صغير. مازال كي خذا ال retraite. 62 صغير. يلا ندرها. اسمعني، انتم كان نحكيو الحقيقة كانوا عندكم شعابنا عندكم تاخذوا بين بعضكم، ويقولوا أنه الأغلبية هو لمحل الموت، موت حق على الناس كله، يقولوا أنه الأغلبية من الأخذ بالأقارب. صحيحة هذه ولا؟ والله هي صحيحة. أما بالنسبة في عائلتنا لا. ما عنديش. احنا في احنا عائلتنا فوزي لا. خويا مات مرض عند ربي سبحانه وتعالى، كنت الله يرحمه. الله يرحمه. إبراهيم عمل جلطة وفاتن غلطة طبية. وبابا وأمي ماهمش ولاد عمها. وبابا وأمي ما يكونوش من بعضهم. ماهمش من بعضهم. واضح. خلينا نبداو. الوالدة منين؟ الوالدة من سيدي سيدي بوسعيد. بوسعيد. شعبانية كيف كيف ولا؟ قروية. قروية. على خاطر الشعابنا ولا قراوة، فهمتي ليه؟ ديما أنا كنت عملت مع خالد هذايا، فهمتي، معناتها كان شفتوه برنامج مع سي بوسعيد، احكي لي. به نبداو توا. أنت خلطت على حمل حطاب؟ بالطبيعة خلطت على عزيزي. خلطت عليه قداش معناتها لين توفى، وأنت وقتها معرسة ولا؟ أنا معرسة بالطبيعة، أنا معرسة وهو لاباس عليه. نعم توفى عم الحطاب. فاطمة نعم. والله أنا خدت عليه. شو أنا في الثمانينيات. Les années 80. في les années 80. شوف يظل لي 87 عزيزي. قبل ولده العربي ولا بعد؟ لا، ما عندوش. اساسا لا، نحكي على سنة على قبل ولد خوه قبل ولد خوه العربي مو عزيزي كان. اه، ولد عم الهادية. لا. محمد. احسن نحكي، اسمعني، نحكي العربي مو يجي ولد محمد ولا لا؟ انا عربي. عم اصل العربي بن شعبان. أي. العربي مش يجي ولد محمد ولا؟ خوه، اي ولد. اي، يجي معناتها الحطاب يجي عزيز وهكا ولا؟ ليه يجي عم محمد. اه، عمو. اي، نندرا توفى قبل العربي ولا؟ طبيعة قبل العربي. محمد قبل العربي ولا محمد؟ محمد، قبل محمد. اي، ليه عزيزي بعد محمد توفى. اه، بعد محمد. إيه، محمد قبل. محمد قبل. محمد، أي. واضح به. احكي لي شوية على ساعة على عزيزك، شنو خلطت عليه انت وفاطمة باش من بعديك نمشيو. والله يا عزيزي خلطت عليهم. هيا مسي شيء. انا اللي خلطت عليها عزيزي، احنا من ولنا فلاحه، فهمتي كيفاش؟ وعم زيد عم الهادي وعم بشير وعم خميس البرا كان ماهوش هنا معانا، فهمتي؟ وبابا كان ما يحبش الفلاحه، بابا فهمتني، بابا ماهوش مستعرف بالفلاحه، فهمتي؟ كان ديما هو وعزيزي، ديما عزيزي يبدا يعارك فيه كيفاش بالعمل حتى كي يحصلوا المحصول. الجملة الاخرانية ما سمعتهاش، كيفاش قلت لي؟ قلت لك شنو؟ قلت لك عزيز اصلنا فلاحه، فهمتني؟ وعندنا الاراضي وعندنا الحصنه وعندنا كل شيء موجود، البقر كل شيء، وكانت هذه كلها خلايا، ما كانش البني هذا الكل. كنت كي نقف في الفيراندا بتاع دار بابا نلقى بتاع بيت فرع، فهمتني؟ بابا كان كل ديما هو وابوه، هو وعزيزي حطاب، كل ماهوش en désaccord، اما بابا ماهوش عاطي طوع للفلاحه، ما يحبش الفلاحه، فهمت؟ ما يحبش الفلاحه. بابا كان عامل صحاب، عنده بير ساعة الياسمينه بعيد عليه، فهمتي؟ ما يمشيش الياسمين. عنده جماعة بن خامسة صحابه، عنده محمد علي بن سالم صاحبه. انا عام توفى محمدي؟ 91. 91. بابا توفى عنده قداش؟ 11 فيفريي 91. 91. واضح. عنده وائل الجندي، كان تعرفوا تثبت عليه. شريح الجندي صحابه، كان يشوف بيهم غديكا ويخدم معاهم وكل شيء، ماهوش مستعرف بالفلاحه، فهمتني؟ حتى كي يجي المحصول نتاع الشعب. شكون توفى قبل ولاد عمو سعيد والعربي والا عم؟ بابا اول واحد. اول واحد. اول واحد، بابا اول واحد. اول واحد توفى. الكل توا توفيوا. عم العربي عنده 8 سنين ولا 9 سنين. وكانوا صحابه معناها كان حمادي الحجام الله يرحمه. مخرونه. ماتي. مش محمد يزوزو مرة. هما زوز، لا، حمادي مقرونة. مش مقرونة. اللي من غادي، وين كان، وين مقابل، وين؟ ولده عماد. اللي ولده عماد. كان هذاك صاحبه حبيبه ديما برشا، القيص جماعة بن حموده. كي نقول قيص مثلا قاسه. voilà. عم الهادي الله يرحمه، بو نجيب وبو اسمه، فهمتني؟ هذوك. هما الكل كانوا صحاب وبابا كان هما التوا معناتها انتم شعبنيه، معناتها علاقتكم بيا طيبه. انا نعرف عادل ولد بشير صحابه وجماعه القيص. ديما متجه بيرسا، معناها الياسمين ما عنديش contact مع معناها سكان. مش معروف برشا في مش معروف في الياسمينة، مش معروف. مش معروف بيرسا. خاطر هو شد اتجاهه. كان يشوفر مع، كان يخدم شوفير مع جماعة بن خامسة. محمد علي بن سالم والدكتور الجندي وشريح خوه اللبناني وجماعة بن خامسة، فوزية وسعاد بن خامسة والكل، كان يشوفوا، كانوا يموتوا عليه ويحبوه في الحفالي في الدنيا بكل. نتذكر أنا صغيرة مرتين هزني، عمري 12 سنة، هزني قبة المنزه نتفرج في الحفلة مع جماعة بن خامسة، فهمتني؟ وبالنسبة لبابا، بالنسبة لنا احنا صاحب مش بو. بابا مخه مفتح، الشعبانية عندنا شوية حزارة وكل شيء، أما بابا عمره ما كان حزار. حزار. عمره ما كان حزار بابا، معناها عبارة صح مش هو، فهمتني كيفاش؟ الله يرحمه كان بقعته حاجة. كيفاش كانت علاقته مع اخواته البشير والهادي وخميس؟ كانت طيبة على طيب ياسر مع العباد كلها. هو اخوهم الكبير، يقدروه ويحترموه، الحقيقة علاقتهم مع طيبة. ولاد عمه، مع كلهم محليهم. مع ولاد عم العربي الدفاع هنا، لا لا. عمي بشير الله يرحمه، عمي الهادي، عمي خميس الله يرحمهم، علاقتهم طيبة. كان surtout علاقته هو عم خميس، خاطر هما كانوا ديما في بيت، وعمي بشير الله يرحمه وعمي الهادي. خميس خلى كان بنيه واحده. بنيه بركه، عزه عنده بنيه بركه. علاه. قلت لك وعمي بشير وعمي الهادي كانوا ديما في الياسمينه. فهمت؟ اي صحيح. هكا زوز في الياسمينه صحيح. وزوز في بيرسا. صحيح. انا شخصيا خلطت على عكس خميس، فهمتي؟ لا، في بيرسا انا خلطت عليه، وقتها جاوب وقتها l'époque كنا كيما نعقل هكا جاب الفرزيت حاجة كيف هكا نعقل هكا. كنا واحنا صغار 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 يعطينا القفه نمشيو لمصطفى الدراجي في الحانوت نتاعو هيك. توا عاملين كاسكوتيجي في بيرسا، والله واحنا صغار صغار نمشيو نقضيو من غاديكا ونجيو. كانت بيرسا فارغة، كعبتين وكعبه، شوية ديوس، شوية جماعة بن حموده، جماعة بن شعبان، هنا فلاح. كان بابا صاحبه زيد عم الطيب ورانا نقار نمشيو نقضيو من عنده، عند مهني. اي صحيح. نقضيو من عنده هما نمشيو. انتم الشعبنيه فما اللي جاو هنا من الاوائل، اذا انتم من الاوائل والا معناها حسب احنا حسب ما حكيوا لنا معناها كبار من الاوائل اللي سكننا هوني، من الاوائل كانوا سيدي بوسعيد يمشيو. استنى، هو يقولوا من الاوائل عمك حسين بن شعبان هو الاولاني. عم حسين يا اخي شكون مش شعباني؟ لا باقي ما فهمتنيش. نحكي شكون مش شعبانيه اللي جا الاول لهنا للياسمين. انا نحكي لا اول واحد ما نعرفش. ما عندكش فكرة؟ لا ما نعرف. ما نعرفش اللي نعرف 1955 انا مولودة هنا. واضح. مولودة هنا معناتها امي بابا معرس هنا. واضح. اللي هما جايين من سيدي بوسعيد جماعة. هما يقولوا حكيت مع عم بشير الله يرحمه، فهمتي؟ يقول من الاوائل اللي جاو عم حسين بن شعبان. عم بشير راهو يعرف خير مني. اي اكيد اسمع تبارك الله موسوعة، ربي يرحمه عم بشير حقيقة نتاع ربي، حتى ذريته تبارك الله ما شاء الله. اما انا حبيت توا اسمعني، توا حبيت ناخذ انا جهة اخرى. انا خذيت من عند الحرية. انا بعد ما تحكي لي شوية على ابوك وصفه ابوك، نحب نحكي على نساء شعبانيه، نحب نحكي على كيفاش كنتوا تعيشوا نساء شعبانيه، على خاطر بصراحة باش نقعدوا نحكيو كان على رجال ظلم. نحبوا نحكي كيفاش كانت العيشة نتاعكم، كيفاش كنتوا انتوما صناع الرجال الصحاح نتاع شعبنا، فهمتي؟ لا كي نقول الصناع، كيما نقول مثلا مثال، نقول خالتي حليمة، خالتي زنيخه، انا خلطت عليهم، فهمتي؟ وانا صغير، فهمتي؟ معناتها اكيد نقول حتى حليمة، نقول اولادها الطيب، اولادها شادلي، اولادها عثمان وحسن، فهمتي؟ والبنات كي نقول خالتي زنيخه نقول عم العروسي، نقول عم عبد السلام، معناتها اكيد معناتها كلهم معناتها. انا توا نحب بعد ما تحكيوا على عم حمادي، لانه الجيه هذه هي خاصة مع عم حمادي، ومن مزايا عم حمادي شنو؟ مثلا شنو هي مزايا ابوكم؟ نجيك بابا رايف برشا، عاقل، يعاشر، يحبك الضيافات، يحب العباد، يضيف العباد، ما عندوش مشاكل مع حتى عبد، راه لا خويا ولا من جميع محبوب على الاخر، محبوب على الاخر. بابا يرجع الله يرحمه كي توفى بابا دفينا الاول، دفينا في الجبينه نتاع بيرسا، والبعبوس نتاع دفينا هنا في قاعدة. معروف برشا، معروف ياسر طيب برشا. شكون كان دلولته؟ نزيهة انت؟ اي اسمعني باش ندخل تو في اي فاطمة اسمعني. لا لا بابا ولا يحبنا الكل. هي ما شكون كانت هكا مدخله روحها؟ انا نحس نزيهة تحب بابا برشا، كلنا نحبوها. اي فهمت، كلنا نحبوها. زعما خاطر كان البكر نتاعو يمكنش هي بكرته ولا ما بالكش هو ما يوريش. اسمعني انا راهو هذايا سؤال نتاع اني باش نحيي الحوار ليس الا راهو. انا يحبنا الكل بابا. شنو هي الخصال نتاع بوكم؟ الطيبة، الكرم. شو بدو تذكر لي في بوك خاطر ابوك. والله اقسم بالله العظيم. لا بابا خلينا نحكي برشا بابا، الحمد لله عشنا حتى الحمد لله. شو نقول؟ الحمد لله والله اللي وفروا لنا بابا، اللي وفروا. مع العلم راهي فاطمة قرات مع اختي هدى، وكنت انا صغير نقرا سنة ثانية سنة اولى، وهما يقراوا وهما اكبر مني ب4 سنين، هما معاهم لطيفة الطبوبي، كانوا يمشيوا يشقوا شقه، وانا دخلت وانا كنت اتبع فيهم انا في مكتبه عقبه بن نافع لكتاج بيكس. الناس طيبة ياسر، محبوب من جميع الناس. يا اخي انا بيدي كنت نجي لداركم. اي صحيح، اي صحيح. وهدي تجيب حدايا نفطروا مع بعض. صحيح فاطمة، صحيح. والله كنا محبوب بالكثير، محبوب بالكل، حتى عائلته، حتى عائلته. شنية كان espérantiste مرساوي. مرساوي. على l'Avenir، نهار اللي تلعب l'Avenir لازم يقضي من الصباح. شكون من ولاده طلع يحب المرسى؟ ابراهيم كان يحب الله يرحمه. ابراهيم الكلوب وفوزي ستار. معناتها كنتوا والولاد توا. والولاد ما تحولها. ولادهم l'Espérance. Espérance. L'Espérance. كي ابراهيم كي فوزي. ولاد فوزي، ولد فوزي يحب l'Espérance. اي. ولاد ابراهيم يحبوا l'Espérance. يظل parmi ولاد ابراهيم واحد اسمه طبيب، ولاد طبيب هكا ولا؟ اي، عنده طبيب وعنده زوز مهندسين. تبارك الله ما شاء الله. نرجعوا نعاودوا شنو هي الميزات اللي كان nerveux عم حمادي؟ Nerveux كان في الكوره. في الكورة. وقت اللي تلعب ب l'Avenir يلزم يقضي من الصباح باش امي طيب فطور وعشاء. وامك كيفاش يروح حتى تخسر l'Avenir. يروح في حاله. وامك كانت رايضه، كانت دافيه. امك وقتاش توفات؟ امي توا توفيت 2018. امي توفيت امي 5 اوت 2018. خلافة nerveux نتاع الكورة اش كان عنده يا خو؟ كان هكا معناتها مخشاش برشا؟ لا، بالعكس، هادي برشا. حتى اللي يغلط فيها علاقاته باهية برشا مع الناس الكل. حتى اللي يغلط فيه الناس طبي ما يدخلش. باهي برشا. لا، ياسر الناس. شكون من اخواته كان شبيه طبيعة لعم حمادي؟ عم خميس شوية. عم خميس. عم خميس. فهمتك. اما لا، بابا طبيعته مش كيما عم خميس، nerveux. فهمتك. بابا لا. عم الهادي شوية. عسل عم الهادي. عم الهادي هادي شوية. عسل. فهمت. طبيعته عم الهادي، الله يرحمه. Calme. والله. توا باش نجيو للاهم، قال الراجل اللي جيت عليه انا، هي باش تحكيوا لي على، انا يكفي اني قاعد نحكي معكم انتوما، تحكيوا لي على الشعابنيه انسى. انسى. نبداو توا شكون الكبيرة في الشعب، توا حتى ما تكونش مماتك، اعطيني شكون اللي اشتهرت في نساء الشعبنيات بمزايا معينه. خدوجه، خدوجه. نبداو ساعه، شكون خدوجه؟ خدوجه. مرت عم حسين، ام الطاهر. واضح. ام الطاهر، ام الطاهر. سنة ام طاهر ولا ام طاهر ولا ام عمر؟ لا، هذبه ام معمر. اي، ما باش نبداو عاد، ما خاطر عم حسين. ام الطاهر. ام الطاهر، انتم خلط عليها مليح انت. خدوجه بالطبيعه، الله يرحمها. خالتي خديجه. استنى، خلينا نبداو سنة ام طاهر، خلطوا عليها انتم. اي، خالتي خدوجه ماتت بعد عزيزي. به، نبداو، شنو هي الصفات اللي فيها خالتي خدوجه؟ وقعدتها حلوة ياسر. نكتاتها بصراحة ما نعرفش ساعات. حتى كي يبداو يحكيو. قاعدة كانت كمش عزايز كي يجيو. محلاهم. اللهم صل على النبي. محلاه. واحنا تلقانا صغار نتاع 12 سنة و 13 وهي سنه. اخت. انت بينك وبين فاطمة فما 10 سنين. هي 55 وانا 62. واضح، اي. كانت قعدتهم حلوة كي يتلموا كلهم، يتلموا في دار في بيت امي خيره، الله يرحمها، هذه مامتي يقول لها امي خيره، مرت، فهمتني؟ مرت هذه مرت الحطاب. اي، مامتي. انا نقول لها امي خاطر مامتي جابت اربع اولاد، كي تولدت انا بنيه نفسه بيا نساء ورجال. واضح. فهمتني؟ نفسه بيا نساء ورجال، البنية الوحيدة في العائله، اول بنيه في العائلة في الشعبنيه، فهمتني كيفاش؟ كي يتلموا كل مع خالتي خديجة الله يرحمها. الله يرحمها. نبداو صح. اخت عزيزي. خلينا نبداو صح، خدينا نحن الاولانية اللي هي خالتي خدوجة مرت عم حسين، numéro اثنين شكون؟ والله خالتي خديجة يظهر لي ماخذه في دار الغربي. انا هي خالتي خديجة هذيا. خالتي خديجه. شو تجي معناتها من مش اخت عزيز. اخت عزيزك. اخت عزيز. اخت معناتها اخت الحطاب معناتها. اي، اخت. الحطاب شكون اخوته؟ خدوجه. لا، وشكون ياخذ من وخديجه. اي، وكيلاني. اي، وكيلاني. اي. وش اسمه، ومحمد. اي. وعبد السلام. وعبد السلام قلنا قبل. وش اسمه واحد اخر اسمه سعيد. ام عم الباشا. لا، مش فاطمة اسمها عم الباشا، فاطمة لا، حليمه. حليمه. حليمه، حليمة سيدي بوسعيد. به، شنو كانت الصفات نتاعها خالتي خديجة؟ محلاها، محلاها قعدتها. ايا بديت لي محلاها محلاها، اعطيني. احنا اللي عشنا معاهم. والله عشنا قعدات. قعدتهم روعه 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 روعه. ريت يقعدوا يخرفونا ويبداو محلاهم، ما تراشك الحساسية بينات العباد كيما توا، محلاهم عباد بالحق. محلاهم هالزويز، لما حالة كنا نتمناو في رفيقة بتجي معانا، اما نظرا لظروف تقنية بحتة، فهمت ليه، وتنحكي لكم عليها مش توا، فهمت ليه، رفيقة ما حبش تحضر معنا كامل. ايه الله سبح. الى جانب خديجة شكون نبداو؟ خط على خالتي حليمة، خالتي زنيخة. انا اي بالطبيعه. ما عليها برشا، نعرفهم يتلموا. انا قريت مع سميره. أه؟ سميرة قرينا مع بعضنا. اللي هي سميرة. بنت خالتي حليمه. من خالتي حليمه. اخت عثمان واخت شو اسمه. شكون هم البنات؟ شكون هم البنات هما؟ فما اللي ماخذها الله يرحمه اللي فاطمه. اللي ماخذ برجب. اي فما اللي زال هنا. خالتي لطيفه. لطيفة توفت هنا كي توفات، مازال كي توفات. اي. مازال كي توفات. اي صحيح. اي. وفما شكون؟ سميره. سميره. سميرة الصغيره، سميره. سميرة الصغيرة في سيدي زاوي. وعايشه. عايشه في سكر. عايشه الله يرحمها في سكر. اللي مازالوا حيين كان سميرة كهو. كان سميرة ربي يفضلها وربي. وشادلي وعثمان وحسن. اي ربي يفضلهم. شنو هي الخصال؟ شنو هي الخصال نتاع خالتي حليمة؟ والله ريتك المراة الزمنية قبل ما كانوش لا دخول لا. احنا نعرف عندهم السواني كل العباد تتلهابل باش تعمل الشعير والبرغل، فهمت؟ هذيك هي خدمتهم نهار كامل. هما كي يلموا رواحهم ويضحكوا ما شاء الله. يلموا رواحهم ويجيو لهم بخيرة في البيت، يتلموا في البيت هذيك، احنا نعرفوهم على كل القعدات هذوك. هما ذات هما قراب بعضهم في العمر ولا خالتي حليمة اكبر؟ مش قراب. والله العمر بالضبط. لا العمر. خالتي زنيخه اقرب لكم من خالتي حليمة؟ لا ماهيش اقرب، كلهم كيف كيف. كلهم كيف كيف. فما خالتي خدوجة اقرب، مش خالتي خدوجة خمسة برشا. فهمت. وتبات حذانا وتقعد، فهمت؟ قريبه خاطر دوبا من هنا. تجينا برشا خالتي خدوجة، عمتي خدوجة هي. باه كي نجيو نشوفوا مرت عم سالم، مرت عم سالم خالتي زهرة اللي هي تجي معناتها عم سالم يجي خو عم حسين. خو عم حسين. خالتي زهرة اعطيني شنو هي الصفة؟ بيت نعرفوهم من بعيد لبعيد. باه تو اعطيني نساء اللي تعرفوهم الشعبنية واللي خلطتوا عليهم واللي كل كيما كنت تحكي. سعمومتي خلطنا على نساء. اي اعطيني نساء، شكون سعمومتي كنت سعمومتي عندك مرت عمي بشير ربي يفضلها. منوبية. مرت عمي منوبية. مرت عمي الهادي. منوبية هذه اسمعني اللي تجي بنت عم حسين. بنت عم حسين. انا بنت خالتي هذبه. بنت خالتي هذبه مش بنت خدوجة. اخت معمر واخت الفرجاني. اي صحيح. خلينا نحكيو على خالتي هذبه قبل من خالتي هذبه. شنو كان الصفة؟ اسمعني خلينا نحكيو على خالتي الهذبه قبل ما نحكيو على بنتها. انا انت باش تقول لي الكل طيبين بالرسمي. خلينا نحكيو على خالتي هذبه خي ما اسمعني يعمل فيا معمر، فهمتي ليه؟ كذا. خالتي هذبه مراة طيبة بالحق. كانت الزريريت نتاع الولادة نتاعنا الكل الكل خالتي هذبه تعملوا الله يرحمها من اهل الجنة. الله يرحمها. مراة طيبة برشا برشا برشا، العيبه ما تخش من فمها الحقيقة. الله يرحمها. توا نمشيو لساع عموماتكم اللي هما عشتوا مع بعضكم واللي فما اللي مازال منهم حي كيما عم بشير. خالتي مرت عم خميس. به مرت العم الهادي توفات. به خلينا نبداو توا، خلينا نبداو بالمتوفين وبعد الحيين. خلينا نبداو بنساء عموماتك، نبداو باللي توفاو، نبداو قبل هذا نبداو بامكم ساعة، نبداو امكم ساعة ومن بعديك نبداو حكينا شوية على امكم. والله نحكي لك انا اللي كانوا ساكنين في بيت عربي، دار عربي، كل واحد بيته كوجينه بيته كوجينه، فهمتني كيفاش؟ هذا نحكي لك قبل ما يبنيو قبل ما اما سلفه من هنا وسلفه من هنا وسلفه من هنا، والساعات تلقى فيها صلي على النبي يتعاطوا. شو نقول لكم؟ يتعاطوا على مش على الصغار يتعاطوا متأخرين، ما عندهمش عارف ليه، ما عندهمش حاجة اخرى، ما عندهمش حاجة. شكون كانت تشد بالزمام؟ بزمام الامور. اي ما نعرفش عندها حكمه ولا عندها شيء صفة، ما ممكن يقولوا محباب، ولكن شكون كانت اللي الحكمة بيناتهم ولا كانوا يمشيوا لها حتى ولو ولا لا مش لهالدرجة، مش اللي يوصلوا يعملوا حكم بيناتهم. ما سميش بغض حتى لو كان يتنافسوا. عموماتكم يدخلوا في الحكاية ولا لا؟ لا لا صفى الحكاية من تحت تحت وكي تاكل بعضها بين انتم، فهمت ليه؟ شكون اللي عموماتكم ما تدخلوش عموماتكم؟ لا. وقتاش تدخل عموماتكم في الحكاية؟ لا ما عندناش، ما عندكمش. واضح. احكي قلنا شنو هي اهم الصفات نتاع الوالدة نتاعكم؟ امي والله شو نقول لك؟ ناس طيبة امي. اي طيبة من طيبة ما خرجناش. دافيه. اي والله بالحق، لا عندها لها مطيعة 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 راجل. رايضه برشا الحقيقة، امي رايضه. وصل حتى غيرنا عليها معناها. شنو الاهم ميزة نتاع الوالده؟ والله حنينه امي برشا، فهمت؟ امي الحقيقة تحب الاولاد برشا اكثر من البنات. عادي. اي عادي. يعني ترى امك تحب الاولاد اكثر كيما نساء مماتك يحبوا ولادهم اكثر والا لا؟ كيف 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 يحبوا ذكر، كلهم يحبوا ذكر اكثر، ما فهمتش علاش. عندك مو خاطر النزعة الذكوريه، مو خاطر، لا مو خاطر ديما المجتمع الشرقي مجتمع ذكوري، حبينا ولا كرهنا. اما يا ندرى اللي جاو بعدهم، خاطر امك اكبر من ساعة ممات الاخرين، اي زعما ما بدلتش العقلية وقت اللي جات مرت عم خميس. لا ما همش كيف كيف. اي هذاك علاش اكيد مش فرد عقلية كيما انا جايين تو. تو ننطلقوا الى ختم النوبيه اللي تجي اقل، معناتها اقل عمر من الوالدة نتاعك. هي ومرت عمي الهادي presque ندير. نحكيو على مرت العم الهادي وفضلها. خلينا نحكيو على مرت عم الهادي اللي متوفي هكا ولا شو اسمها مرت عم الهادي؟ وسيلة بنت عم كيلاني، اخت عم عروسي. تجي تحت العروسي في العمر. هي لا عم عروسي الكبيرة. عم عروسي الكبيرة. لا عندها خواتها، هي مش كبيرة. واضح. عندها خواتها. فما البنات اللي ماخذها اسمه توفات العصفور، واللي ماخذها اسمه دلالة. اختها اللي في المرسى توتو زاده ودلالة. هذوما نحبوا نعرفوهم، خاطر بصراحة ال générations جايين توا. انا اهم حاجة من الحوار نتاعي اني نقب على هذوما الناس اللي عاشوا في الخفاء ولكن عندهم ميزات في شعابنا. ربي يفضل شعابنا الكل. اليوم جينا لشعابنا، غدوه نجيو لاي واحد. اليوم انا حقيقة بتاع ربي العائلة هذه من فروعها، من بصراحة عندي معهم علاقة طيبة، que ce soit من عند عم حمادي ولا عم بشير ولا عم الهادي ولا عم محمد ولا ولادهم كيما سهيل ولا كيما عدنان ولا حقيقة بتاع ربي ولا لطفي، والا انا نحكي شخصيا، والا الحاج عمار اللي عشنا معاه على deux pas، فهمتي؟ الحقيقة بتاع ربي معناتها هالناس هذوما، والا ولاد عم حسين، فهمتي ليه؟ والا que ce soit حتى ولاد عم الحبيب، ولا حقيقة بتاع ربي. نعود الى زوجة عم الهادي. شنو اهم قلنا اهم الصفات نتاعها؟ والله ناس طيبة، هي كي عمي مش كلهم طيب، نصف طيب. اسمعني، نصف طيب وكرفيقه من غادي بتحب تتصور، فهمتني؟ تعمل هكا بدعايه بالحق. والله بجدك، والله ناس صوت على الاقل صوتك يا رفيقه مش كيما والله ناس طيبين، والله رغم اللي عايشين ما عندهمش ناس قد. نمشيو توا اللي متوفيه الاخرى، مرت عم محمد. لا امك توفات. مرت عمي الهادي فيهم هما أربعة سنة. منو بيا حية ربي فضلها، وبهيجة حية. بهيجة اللي هي مرت خميس. احكي لي توا، نحكي لي توا على خالتي منوبية، ونحكيو على خالتي مرت عم خميس. خالتي منوبية شنو هي الصفات اللي فيها وربي فضلها؟ مش تضحك، مش نقول لك طيبة، مش نقول تضحك. لا احكي لي. لا ما انا اسمعني، لا انا باش نجيها من هنا يا اسمعني وقول كلمة، اسمعني انا ماشي لها خاطر منوبية. كل واحد منوبية كل يوم. انا مثلا ما نقعدش، ما نمشيش نعمل حدا قهوة، نقعدش نهار اثنين تقول فاطمة شبيه شنو سمعك، كلموني الاولاد بالتليفون. اما اكبر هي ولا الفرجاني؟ لا الفرجاني اكبر. هي تجيب الفرجاني وبين معمر؟ لا يظل هي اكبر من معمر. اي معمر صغير. اما ما فما عاد اخت وسيلة صغيرة. اي صحيح، وسيلة في وسيلة صغيرة بكل، وسيلة صغيرة نصورها تحت الفرجاني نصورها. ليه يظهر لي اختها سيده الله يرحمها كايني اكبر منها والله بالضبط. باهي مش مشكل، باهي مش يظهر لي. خالتي منوبيه باش تمتاز. والله يا عادل اسمعني، شنو يعرفيني؟ استنى اسمعني. ها؟ والله حنينه وتحب لمة العائلة. ريت معناها ريت تفقد العباد، وتحب تشوف العباد، فهمت؟ هذه ميزاتها معناها. تسأل علينا وتروج علينا، وتوا هي قاعدة كبيرة في العائلة، نهار الكل نمشيو بحذاها وناخذوا بخاطرها، فهمتني كيفاش؟ ما لا زرتنا ولا حقوا حتى مع امي عشرة لبس عليهم. كيفاش كانت العشرة بين امك وخالتي منوبيه؟ كيفاش كانت العشرة؟ يجي يتعاركوا كي الصغار الصغار كي احنا نتعاركوا في بعضنا يتناوشوا surtout. كيفاش في فروحاتكم، وكيفاش تلموا، كيفاش كانت مبعثكم، كيفاش كانت تعملوا شنو تعملوا معناتها، كيفاش الحاجات تخبيوهم que ce soit معناتها. انا مش نحكي لك حتى على قبل، انا توا ولدي عرس 2022. مرت عمي عملت لي التابل، عملت لي فلفل الشارع. بل كل شيء نحييه وزوج اختنا فاطمة اللي هو كيلاني. كيلاني. أه؟ شو اللقب تاعو كيلاني؟ كيلاني نعيشه. نعيشه معروف، وتحية لاهل نعيشه فندي فردا فردا. أه؟ فهمت؟ قلت لك توا مرت عمي عملت لي الفلفل شايح، عملت التابل، عملت الكركم، عملت الفحات الكل. كانوا يتقابلوا بعضهم، ايش كانوا توا شنو اهم حاجة؟ كانوا يعاونوا بعضهم، يعاونوا. بل حصل على العوله كان عزيز تبدا وسط الدار والقصاع انا خلطت في المندره نتاعكم، خلطت على الدرع، خلطت اي خلطت في المندره، انا في السبعينات خلطت في المندره. انت المندره هذيك توا قدام دار عدنان كان سمى البير. كنا نحيو السفناري والولفت وكل شيء فتحت ويدوروه بالبير ويحطوا الكاواتشو هكا يغسلوه، ناكلوا نفرشوا ونروحوا متعشين، ونروحوا بيور نروحوا متعشين. يا حسرة كان الخير. خلاف اسمعني، خلاف كيفاش كانت خلاف العوله وكذا. كانت عندنا الغنم وكل شيء، يدخلونا السراق فهمتني، تخرج العبيد بالحصنه والفروج. اي عم العربي الله يرحمه، عم العربي انا خدت عليه كل كانت عندهم وهره انا خدت عليهم بالكدا معناتها. الله يرحمه يزول الفرد نتاعو ولكن الايامات ريتو قبل ما يموت بايامات، ولا قبل ما يموت بايامات مخبي. عم الهادي زين وعين واخلاق وكل عم بشير كيف والله عم بصراحة معناتها انا الحقيقة نتاع ربي اللي ما خدتش عليهم تبع معناتها اولاد عم سعيد ما نعرفهم من بعيد، اما اللي نعرفوا مليح نعرف عم الهادي، عم بشير، بوكم شوية، عم surtout معناها اللي نعرفهم مليح وخميس والعربي، هذوما نعرفهم مليح. اما الفيتوري وسعيد نعرف ولادهم فهمت ليه؟ اما فهمتني حتى هذوكم عاشوا في سيدي بوسعيد. هذاك عليه بعد جاو معناها ما جاوش، كانوا عايشين في سيدي بوسعيد، كانوا عايشين في سيدي بوسعيد. donc توا يتسمى البنات الشعابنه. انا شخصيا قريت مع واحدة منهم، قريت مع مليكة بنت عمي بشير، نعم، وقريت مع سليم ولد عم الهادي، قرينا كيف البنات. روضة اسمع، لا روضة ممكن من ال génération اللي اقل مني. لا قد مليكة روضة كيف قريت مع مليكة؟ لا ما خاطر مليكة قريت معاها انا في تونس. قريت في الواحد في قد لينين هذاك علاش. اي قرينا TEG وقتها، اي TEG وقتها قرينا هذاك علاش انا وياها وسليم قرينا presque فرد. هذاك علاش هذه c'était 83 84. به يندرى كانوا يشجعوا عموماتكم وابوكم، كانوا يشجعوا فيكم على القراية ولا لا؟ والله لا. احنا بابا اي فهمت، مثلا عمي بشير مليكة عليه هكا بنته تبارك الله معلمه ولا استاذه. بعد سمعتها من بعد اخر عقود. يا سيده راهي تبع، اسمعني راهي تبع فيا سيده، راهي من سيده من الناس اللي تبع صفحة يوميا. نعم، اما من الاول مليكة مثلا مش كيما السيدة اللي هكا قرات معايا مليكة في لا مش كيف يعني كانت دلوله هكا بتاع بوها. لا كان صعيب من الاول بعد تحلوا فهمت. شكون اللي كان اصعب واحد فيهم اللعبة؟ عم بشير. عم بشير صعيب شوية، حزار عنده شوية حزار، عم بشير عنده شوية حزار، حتى عم surtout مليكة كي الاولانية جاتها الكل. انا بصراحة احترت الى ندرى الحوار هذا نهبطوا قطعه واحدة والا ما نصوروش كيف باش نهبطوا قطعه واحدة، خاطر اسمع لا خاطر كيف باش نهبطوا قطعه واحدة باش نحرم جمهور شعبنا من متابعه، باش نعملوا على اجزاء. اولا لانه طويل ياسر، اسمعني، اولا surprise، وخاصة نسمعني بصراحة نزيهة صاحبه قاعدة فاطمة كيف رفيقه ما تحبش تجي وربي يعمل تليل فهمتي ليه؟ ما تحبش وري وجهها. نرجو ما مش ناكلوش حق. احكي لي على مرت عمك خميس. مرة انا نحكيك عليها، مرت عمي خميس هي اخت امي، هي خالتي فهمت. ريت احنا كيفاش نقول لك، اكيد امك الكبيرة وهي الصغيرة. اي هي اي اخت اي فهمت. bon عندها بنيه واحدة عزه، جابتها بعد قداش ربي يفضلها. اش عامله عزه في الدنيا تو؟ عزة تقر هي أستاذة نتاع جيستيون. مع العلم أنه اللي كاري دار هو صاحبي أنا فهمتي خويا ساحلي. دار عم اللي خميس. فوقهم اي. ناس طيبة. من غادي ما تصبر في بالك ولدنا هذاك، فهو من الساحل، ولكن ولدنا كذا. اي. اي لا. باهي، احكي لي على مرت على مرت اللي تجي خالتك و même temps مرت عمك. كانت عايشه هو. سميها خالتك أكثر. بهيجه اسمها خالتي. اي، يعني اقرب لك كخاله ولا كمرت؟ كخاله اكثر نحسها. علاش؟ خاطر هي خاطر خاطر خالتي هي. باهي، شنو الصفات الباهيه اللي فيها؟ فهمت؟ والله قبل كانت الدار العربي، وكانوا كما قالت نزيهة كل واحد. على فكرة الولد اخونا طارق هذا. كنا احنا كي نمشيو غاديكا هي تسكن مع مماتي، احنا بعد خرجنا كل واحد بلا دارو، عمي هي مع هادي مماتي. وبابا وعمي بشير، قعدت هي مع مماتي، قعدنا كل لما منها دار عزيزي منها دار عمي، فهمت؟ نتلموا غادي ونقعدوا تفرح بينا الحقيقة، قد فما علاقة surtout احنا وهي وامي، حتى الفطور مثلا نفطروا مع بعضنا، رانا هي تجيب فطورها ونتلموا في دارنا ديما زاده، مش معناها فهمت؟ كانت العلاقة باهيه الحقيقة. وتوا صحتها باهيه لاباس؟ ça va توا صحتها؟ بهيجة والله مريضة، عندها مشكلة في عينيها، نقص النظر. عندكم contact بعضكم ولا؟ هي عندنا مش برشا هي. رغم انكم distance مش بعيدة ياسر. بحكم اجا نقول لك، بحكم بنتها تخدم وهي في الدار وحدها ما عادش نجم. ثلاثة صغيرات. اي. وعندي بنيتي انا هذه عامله anglais، modéliste styliste، وهيك معاك في صحيح. في ال sport في الصاله عادة، هيك معاك في الصاله. اذا ما زلنا في الحديث ذو شجون هذايا، والحق يقال. به نرجعوا لاولاد خوكم اللي ثم الطبيب، مثلا اولاد إبراهيم. ابراهيم شنو اللي ابراهيم، اولاد ابراهيم عنده حمادي الكبير طبيب فهمت في فرنسا توا، عنده فؤاد زاد مهندس زاد في المانيا، وعنده فراس مازال كي تخرج مهندس زاد فهمت. وفوزي؟ فوزي عنده وليد يخدم، والله لا نعرف شنو يخدم. فهمت، عنده بنيه تخدم في البنكه. وعنده البنية الكبيرة ما نعرفش شنو تخدم. فهمتك. ما نعرفش. اذا ما زلنا في هالحديث مع شعابنا، خاصة الحراير نتاع شعابنا. هذه تصويره عم حمادي. اذا هذه تصويره عم حمادي بالنسبة لل هكا نشوف. اي تبارك الله. عمادي قداش توفى عمره؟ 62 هكاكا، في 62 بابا، 62. انتم الصغيرة فيكم هي اللي توفات؟ فاتنا. وقتها قداش عمرها كي توفى؟ 58. لا وقت توفى بوك قداش عمرها وقتها؟ لحظة بركة، 91 فاتن 1964. كيف معناتها في معناها في les vingtaines. تعرف ما عرفتش فوق ال vingt شوية يعني هكا فوق ال vingt شوية. حديثكم الحقيقة نتاع ربي كان ياسر حلو، كانت وما زلنا رانا ناخذوا، واللي يحب يجي من شعابنا او من اي عرش اخر، انا حبيت ناخذ اليوم من جهة نزيهة او من جهة فاطمة، فهمتي لي معناتها على بوهم، خاصة اللي في وقت من الاوقات فاطمة دخلت للصفحه وقالت نسيتوا بابا، فهمت؟ قلنا نحن ما نسيناهوش، وانا راني الكلمة هذيك اللي قالتها فاطمة في commentaire راني نتبع كيما سيدة نتبع فيها، اللي أنا بصراحة هي أكثر واحدة مش عابنا نتبع فيها، فهمت ليه؟ راني كل كلمة تتقال فهمت ليه؟ أنا راني نتبعها، راني نتبعها معمر. كذلك أي حد فيكم، كذلك نداء لكل العروشات الأخرى، فهمت ليه؟ كان معنا اليوم حديث، هو حديث مازال ناقص برشا فهمت ليه، ولكن حديث حلو ياسر ياسر. في كلمة الختام مع أختنا نزيهة، شنو تحب تقول كلمة ختام على الوالد نتاعك وعلى عرش الشعب؟ والله الله يرحمه وينعمه وإن شاء الله مثواه الجنة، أما إلى يومنا هذا بقعت بابا ما تتنساش، إلى يومنا هذا، إلى يومنا بابا حي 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 إلى يومنا هذا. بالنسبة لنا نحن بابا مازال حي. فوزي، إبراهيم، فاتن، كلهم حيين بالنسبة لنا احنا. حتى عمومتي انا كي نحل باب الدار نغزر لعمي بشير وعمي الهادي وعمي خميس، امي معناها بلايصهم، عم العربي الله يرحمه، الكل بقى معناها خليو بلاصة كبيرة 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 برشا الحقيقة، لوعة خلاوها الحقيقة. هو شكون اللي توفى subitement؟ شكون اللي توفى فيه من كل ابراهيم خويا، ابراهيم خويا، حتى فوزي راهو شهرين الحكاية كل فوزي شهرين، اما ابراهيم في fraction tout حبيبي ابراهيم، برهوم الله يرحمه، حبيبي ابراهيم كان يصلي معنا وياه. الله يرحمه. يرحمه. بابا الله يرحمه زاد fraction seconde. إيه بابا على القليلة كان يعمل dialyse. اليوم يعمل ال dialyse، انا لاباس عليه. فهمت. نهارتها انا داري هنا، سهرت نسهر ديما، نسهر غاديك، نهز ولادي نمشي نسهر غاديك، وسهرنا وروحنا على رواحنا. الماضي 3 نتاع الصباح، الباب دق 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 دق، حليت الباب نتاع الكوجينه، نلقى دار بابا مشرحه والضوء يشعل وبابا على الاخر، معناها لبس عليه ما يكسب حتى شيء حتى شيء. انا par عنده exemple ما dialyse. خلطتش عليه اما بابا. ماهيش نتاع بنته. انا معرفة في حي محمد علي. الاول نسكن في حي محمد علي، فهمت؟ لا راجلك ناس طيبة ياسر. وقت اللي- لا كاني ناس طيبة على الاخر صراحه. طيب. لا كاني الحقيقة نتاع ربي من لا الحق يقال، طيب برشا كيلاني، ربي يفضله ان شاء الله، فهمت؟ اما قلت لك بابا انا بيدي ما خلطتش عليه. بالنسبة لسكرنا كيلاني، نشكر زاد زوجك، ولو انه انا ما نعرفوش، اما نعرف اللي هو انا نعرف خليف. ايش يكون منكم المعلق المشهور خليف؟ ولد عمه. معناتها المعلق المعلق الرياضي خليف يجي ولد عم راجلها. ولد عم. اما راجلك في ديما ما يضربش. ديما خطير. واضح. من الجامع للدار ومن الدار للجامع. ربي يفضلوه. فاطمة، شنو تحب تضيف على كلام اختك الكبيرة؟ والله شو نقول لك، انا بالنسبة للشعبانيه ربي يفضلهم الكل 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 الكل، معناها sans exception، ما نحب ننسى حتى شعباني، وان شاء الله كلهم بخير ولاباس يا ربي. وان شاء الله ديما ملمومين ولا لا يقطع، لا يقطع الحق. عائلة ديما محلاها ملمومين إن شاء الله. اذا كان هذا حديث مع حراير الشعبنيه، وما زال الحديث يطول، واللي يحب من اي كسوه نعاود مرة اخرى شعبنيه ولا غيرهم. اذا صفحة عون كرتاج كانت ممنونه بهذا الحديث اللي ان شاء الله باش تنزل اول حلقة تلقاوها ان شاء الله بالطبيعة بعد شوية اكيد، فهمتي لا؟ اذا اليوم بحول الله 4 ماي ان شاء الله ستكون اول جزء من هذا الحديث. الى اللقاء وتابعونا في المنشورات الجاية بحول الله سميع العليم.